فيصل أومرزوق، محامي بهيئة الرباط ورئيس جمعية تاج للثقافة والفن والتنمية المستدامة. احنا اليوم كجمعية المجتمع المدني معنا جمعية الشباب الملكي عبر العالم، تقدمنا بشكاية المجلس الأعلى للحسابات. هادشي علاش؟ بخصوص واحد المنتخب ما أصابنا إلا بالآلام وبالأحزان. عينا ما نصبروا، عينا ما نسكتوا، الهزيمة هي واردة. احنا ماشي متعصبين، احنا ماشي متعصبين، ولكن اصبحنا لا نحصد الا الهزائم. اقصينا في كاس افريقيا 2017 على يد مصر، اقصينا في كاس العالم على يد ايران، اقصينا كاس العرب على يد الجزائر، ومرة أخرى في سنة 2022 يتم إقصاؤنا بطريقة مخيبة على يد المنتخب المصري. المنتخب المصري تنهنئوه وعطانا درس في الرجولية وفي القتالية وفي حب الفريق وفي روح المواطنة. ولا أظن أن هذا المنتخب المصري صرفت عليه ما تم إنفاقه على المنتخب الوطني المغربي. حنا كنسمعوا أرقام خيالية. المنتخب الوحيد اللي تيجيو اللعبة بال jet، المنتخب الوحيد اللي كتمشي الطائرات ممتلئة بالماكله وبالفواكه الجافه. المنتخب المدلل، هذا اصبح المنتخب المدلل. السيد فوزي القجع يظن ان المال يصنع المنتخب، والعكس صحيح. نشوف المنتخبات البتروليه، راه هذا فريق وطني، لحمه وطنيه، خاص تجانس. تم ابعاد واحد الناخب وطني انه مغربي، تم الابعاد ديالو رغم انجاز ديالو بطريقة مبهمة ما فهمناهاش. تم الاتيان بهيرفي رونار بطريقة مبهمة ما فهمناهاش، بقى مع حجي. تم الابعاد ديال هيرفي رونار، تم الاتيان بوحيد بطريقة مبهمة ما فهمناش، بقى مع حجي. من خسارة الى خسارة ويستمر النزيف. هذا عالم مغربي، هذا العالم الوطني، هذا المغرب، هذا التاريخ المغربي، هذا منتخب اللي كان تيضرب به المثل في العالم العربي. اصبح كيفاش غادي نقولوا، ما بقيناش اللي تيقولوا اسود الاطلس. انا تنخجل نقول شنو اصبح هذا المنتخب هذا. اصبحنا اضحوكه في العالم، اصبحنا نهين منتخبنا، ومن يتحمل المسؤولية هو رئيس الجامعة. وحنا قدمنا شكاية في اطار دولة المؤسسات، دولة الحق والقانون، المجلس على الحسابات. نعرفوا السيد شحال تيصرف، نعرفوا كيفاش كيدبر، نعرفوا الماليه، هذا المال العام عباد الله، ونعرفوا النجاعه ديال التدبير في اطار دولة المؤسسات ودولة المسؤولية بالمحاسبه. حنا دابا حاليا في ساعة ديال الحساب. اذا كانت وزارة الخارجية كتحقق المنجزات وفتح القنصليات في الاقاليم الجنوبية ديالنا، راه واحد السيد تيحصد لنا الهزائم. المدربين جبناهم، المدرب صلاحيات مطلقه، يلعب اللي بغى ما يلعبش اللي بغى. ولكن حنا هذا منتخب ماشي د القجع، باش نوضحوا الصوره، ماشي الجميع، هذا منتخب ملك جميع المغاربة ومن حق الجميع يعبر على الراي ديالو. وهذا السيد هذا الا ماشي كفء، الا كان هو مهندس الفلاحة، من الاحسن يتولى الشان الفلاحي ديالو. الفشل ماشي عيب، ولكن فشلتي المرة الاولى، المرة الثانيه، المرة الثالثه، stop. نشوفوا واحد اللي غادي يقدر يوصلنا لبر الامان ويدافع على هذا القميص المغربي، الراية المغربية. بغينا المنتخب غير كون كان خسر وحسينا وشعرنا بالاداء الرجولي كنا نستقبلوه، نقولوا هادشي اللي عطا الله، نستقبلوه بالورود. ولكن ما كنحسوش. عندنا فريق، امكانيات ماليه ضخمه، مال عام مخصص. الا كان هاد الشيء كان يمشي النموذج التنموي، الا كانت هاد الكره غتجيب لنا الخيبات، انا كنظن نوقفوها ونحدوا الباس. محمد دالي، رئيس جمعية حركة الشباب الملكي للمغاربة عبر العالم، أصالة عن نفسي ونيابة عن جميع أعضاء ومنخرطين، وفي إطار التعليمات السامية، الحمد لله للمقام العالي بالله اللي عبر خطابته بمحاسبة وربط المسؤولية بالمحاسبة. اليوم جينا تقدمنا بشكاية في مواجهة الرئيس جامعة كرة القدم لدى مجلس اعلى الحسابات. هذوك الفلوس اللي تصرفات طائله، بغينا نعرفوا فين تصرفات وعلاش تصرفات، لان فلوس كثيرة وسوء التدبير، لان حنا بغينا تقرير مالي وادبي، لان سوء التدبير، لان هذا الشيء راه تيمس بكرامة المواطن المغربي عبر العالم. ولا يعقل، لا يعقل ثم يعقل، انا باغي مصلحة البلاد، عندي لعاب كزياش وانتم مشيتوا اول مرة مشيتوا بعدا باغي باش تنتدبوا الزلزولي لاعب فريق البرشلونه باش يجي يلعب المنتخب، وانت عندك لاعب افضل منه. وذو خبره افضل منه كلاعب زياش. لا، حيت لاعب زياش تيبقى لاعب كبير، عنده خصوصيات ديالو، عنده caractère ديالو، خصك تتعامل معاه بخصوصيات مختلفة على اللاعبين الاخرين. راه حيت حنا كنا تنلعبوا كره، كنا في ايطاليا تنلعبوا في troisième division وعارفين هذا الشيء، حيت لعاب اوروبي، مدرب اوروبي، مدرب ذو خبره، راه عارف كل لاعب وتيعطيه خصوصيات ديالو في المعاملة الخاصة ديالو. عاود تنأكد، في اطار ربط المسؤولية بالمحاسبه، تقدمنا لدى المؤسسة المختصة باش للادلاء بالتقرير مالي وادبي، مع تحميل المسؤوليه، مع اعطاء المسؤولية للناس ذوي الاختصاص. ما غنجيبوش بهذا المعنى، ما غنجيبوش ناس ما عندهم علاقة بكره، ما عمرهم لعبوا بكره، غيولوا مسؤولين على كرة القدم. راه هذا الشيء علاش حنا تنفشلوا، عكس المنتخبات الاخرى اللي تيعطيو الناس اللي سيروا كرة القدم، الناس اللي دوزوا كرة ولعبوا في المنتخبات، اللي عطاو دمهم لل tenue ديال البلاد.